مرحبا بكم ساعة راي الوحدة على جو راديو. يعطيك الصحة فيصل، يعطيكم الصحة انتم اللي كنتوا تسمعوا فينا على المباشر. اليوم الأربعاء رايحين نفتحوا موضوع مغاير تماما على واش نفتحوه هنا اليوم في حصة الانترفيو. رايحين نحكوا اليوم شوية على الكسكسي ونحكوا على الأطباق الجزائرية، وهذا الشيء راح نحكوا الموضوع هذا راح نطرحوه مع أحد احد الشيفان اذا نقدروا نسموهم مميزين اليوم في الجزائر في الطبخ الجزائري. راه معايا الشيف سعيد، الشيف سعيد حميسي هكذا. حميس. مرحبا بك يا سعيد، عيط لك الشيف سعيد. الله يبارك فيك، يعطيك الصحة خويا يونس، بارك الله فيك على الدعوة. شكرا لك، اولا نشكرك على الدعوة اللي جيت لينا. كان المفروض انك تجي مع الاخ توأم ديالك، راهو جاي في التاريخ. هو ديما روطار معليش نستناوه شويه. مي بون معنا الشيف سعيد. الشيف سعيد اللي كان خريج تاع معهد لياف اش تي تاع تيزي وزو من سنه من 2000 الى 2002. الى انسبيري من عند لو كوزان تاعكم اللي كان شيف كوزيني هكذا. احكي لنا كيفاش هذا لو كوزان تاعكم. والله يعني شوف، الانسبيراسيون جات تقدر تقول من عنده، من عند لا مامون اوسي. دونك لا مامون طيب مليح الله يبارك. دونك من بكري نحبوا نعاونوه هكذا، ندخلوا نخلطوا شويه في الكوزين راك تعرف. دونك الانسبيراسيون جات من تم. بون نجيكم من الاخر. شيف سعيد عنده حصه في القنوات الجزائريه في سميرة تي في، في العديد من القنوات، واللي سيرمو راكو شايفينه، خاصه انتم اللي راكو في صفحتنا تاع جو. اذا شفتوا صوره راح تعقلوا الشيف السعيد. بون شيف سعيد، قبل ما نحكوا على الاختصاصات الجزائريه في الطبخ، قبل ما نحكوا على الكسكسي، قلت من قبل بانه شيف سعيد عنده 100 روسيت على الكسكسي. لكن نعاود نولي النقطه تاع البدايه. شيف سعيد، كي قلت لي باللي انت تو انسبيري من عند لو كوزان تاعك، كيفاش الواحد يقدر انه تجيه الموهبه تاع الطبخ؟ انت قلت بلي صا ديماغي من عند لو كوزان تاعكم. يعني احكي لي البدايات تاعك، كيفاش بديت يعني تهتم بالكوزين؟ والله غير شوف يعني كجميع الناس يعني كاع لي ريوسيت يبداو بار ان ديكليك، بار تريك هكذايا، بار ما باليش انا حاجه هكذايا، تبدا ومن تم تبدا الحكايه. كل حاجه يعني عندها حكايه تاعها. وشنو الحاجه الاولانيه اللي بديت تخلط فيها وبديت والله شوف يعني قلت لك الانسبيراسيون هاد لو كوزان هو اللي كان مستكلف بالعراس في لا فامي وكذا. دونك على بالك في العراس كاين دائما لي زيد كوزيني كيكونوا يعاونوا. دونك مومون دوني شاركنا في هذوك الحفلات، كنا نعاونوا نقشروا بون نعاونوا بيان سور تقشر تغسل اون دو كومونسي بار لا انسي دو سويت اي تو. دونك لا مانيير اللي كان يخدم بها هذاك لو شيف كانت عاجبتني، شغل سيتي كوم اون ارمي هكذا مستفنا، انت دير هذه انت دير هذه انت دير هذه. دونك حنا اون ايتي سا بريغاد، دونك اكسور سيتي لو شيف دوركستر، كل واحد بخدمته. سيتي بيان، عجبني الحال هكذا. و في لو مومون دو تاع السيرفيس كيفاش كنا نسربيو الماكله، سيتي كوم سيتي دو لا سيتي اغريابل تري اغريابل. على فان الناس قاعد تجي تفيليسيتي، تقول له يعطيك الصحه الماكله كانت بنينه. يسعد الماكله عنده في العرس. بون اون جينيرال نحكي الكونفوي الفرحه هذيك، واحد كونتي مونج بيان جينيرال تفرح، يطلع لك المورال. روح تقول له هذاك اللي طيب لا موندر دي شوز اون لو فيليسيت، يعني نقول له يعطيك الصحه اي تو. دونك سا بارتير دو لا لي جاتني الانسبيراسيون هذيك، قلت بوركوا با، علاه ميم انايا ما نقدرش نكون كيما هو. بيان سور سا كومونسي دو لا. من بعد رحت تخصصت في صنع الحلويات قبل ما نروح للطبخ. يعني خدمت عام برا شي ان باتيسيي ان ارتيزون، وما كملتش على كل حال لظروف خاصه. كي حبست عنده رحت ديريكتومون للمعهد هذا تاع المعهد لياف اش تي في ولايه تيزي وزو. قول لي جوست بور انيكدوت سعيد، وشنو هو لو بروميي بلا اذا كشافي على لو بروميي بلا اللي درتو من الى للزاد وفرحت كي درتو اذا كشافي في الحلويات ولا في المطبخ؟ في اي شيء، في اي اختصاص في المطبخ. والله غير شوف، الا ما خانتنيش الذاكره جاب لي ربي البقلاوه. درت البقلاوه. بالبقلاوه نحل فيها بالمونشابالي، هي نجعد وهي تولي نجعد وهي تولي. دونك البقلاوه سيتي لا بروميير حاجه اللي نورمالمون البقلاوه اللي درتها البقلاوه. داكور. كيفاش كان لو غو تاعها؟
والله شوف انا نقدر نقول لك انا فولي ماشي طيب سي نورمال نقول لك بنينه. معليش حنا نقولوا باللي سيتي لو بروميير دونك سيتي لو بروميير ومن بعد بون يا من بعد جاو كاع لي بلا بون دي فوا ريوسي ان بلا دي فوا ما ريوسي واش دي فوا تري بيان كوم لي ديبي كاع هادو هما. تري بيان اي دونك شيف سعيد بعد ما تخرجت من اللي في اش تي عملت 11 سنه في فندق سوفيتال. نعم فوالا 11 سنه راهي كومام راهي حياه راهي حياه 11 سنه. يعني عشت كل ربما تربيت لتما تقدر Très bien. عشت دي بون دي موفي مومون على كل حال. مي انا لي موفي ما نقولش سي دي موفي مومون باسكو صافي بارتي واحد يتعلم منهم. صافي بارتي دو لا كارير. C'est quoi un mauvais moment pour un cuisinier? Un mauvais moment pour un cuisinier, c'est pas de bon, qu'il y a des étapes dans la vie professionnelle. Donc, Oui. à un moment donné, on cherche à avoir des promotions, de نكبروا في الميtier pour avoir Bien des sûr. promotions. Donc, à un moment donné, On sent qu'on est freiné, on sent tout qu'on à est fait, bloqué. des fois تلقى روحك avec un chef, des fois ما تلقاش روحك. Mhm, Donc, mhm. هنا في le Sofitel, on avait le gros bonnet اللي هو le chef exécutif. Donc, on était tous sous ses ordres et chaque cuisine عندها un chef تاعها هو اللي يجيري la brigade. À un moment donné, si vous avez un problème avec X ou Y, يقدر يفرينيك 2 ans 3 ans بلا ما تجي une promotion. Donc ça c'est un peu gênant, يوجع. Mhm, mhm. Donc هنا Mhm. on fait pas la différence entre la vie professionnelle et la vie normale عادي. من نحسوا باللي الخريجين تاع المعاهد تاع الطبخ وتاع الفندقه عاده ما يلقاو مسار مهني ينتظر فيهم مباشره بعد التخرج تاعهم. مثلا انت ما لقيت صعوبات انك تنتقل من المعهد الى الفندق سوفيتال مثلا؟ تقدر تقول والله غير لقيت شويه صعوبات باش يعني لحقت ديريكتومون لسوفيتال. تعبت شويه بون باسكو اون شيرش توجور لو ميو باسكو الواحد يحوس دائما حاجه مليحه. دونك انا درت في بالي لازم نروح للبلاصه اللي لازم نتعلم فيها فريمون. جو فوايي كو لا ميزون سوفيتال اللي كانت في هذاك الوقت اللي شايده فريمون طريق. وكانوا سي دي فرونسي اللي كانوا شايدين لا ريستوراسيون اي تو. كيما معروفين انه لي فرونسي سي لي لا غاسترونومي فرونسيز معروفه او موند دونك رونومي. دوتون كو بروفيتي من هذاك لو بوين بور الواحد يتعلم بور بيان سور. انت اون توكا بعد ال 11 سنه هذه درت تجربه، رحت لفرنسا ومن بعد رحت لبريطانيا لمده 3 سنوات ونص. وثم اكتشفت سيرمون اكتشفت اون نوفيل اكسبيريونس بروفيسيونيل اي اون ميم طون دخلت الى مجال الاعلام. بالضبط. احكينا شويه. والله غير صدفه يعني قلت لك الامور كاع يجيو صدفه. لو كان نقول لك كيفاش دخلت المجال الاعلام انت دوك تكذب يعني. والله واحد الصدف يعني ربي سبحانه كيحب يعني يقول لك رب صدفه خير من 1000 ميعاد. بارك الله فيك. دونك انا يعني الصدفه هذه باش تشوف يعني الخير اللي يجي من بيت الله. يعني الصدفه جات من الجامعه. دونك انا لي ديبي تاعي انا كي لحقت الانجليز جو كوني با ما نعرفش اللغه ما نقدرش نقول لك جو كوني با لا لونغ. كنت عند خويا جو ترافاي با لي بروميي موا دونك ما عندي وين نروح وما نعرفش. دونك وين كنت نروح كان جامعه قريب قدام الدار. دونك جو باسي لا بلوبار دو طون كنت نروح لتما نصلي نقعد لتما واحتكيت بناس يعني دي زالجيريان دي تونيزيان دي ماروكان. وبدات الحكايه جو سوي سيمباتيزي. هما عندهم جمعيه لتما. الجمعيه كانوا يديروا افطار جماعي الناس اللي يصوموا الاثنين والخميس وكانوا يديروا كي قريب رمضان هما يديروا افطار جماعي كل يوم. دونك جو مو سوي بورتي بينيفول. قلت لهم انا عندي لو ديبلوم دو كوزيني نقدر نفيدكم يعني نقدر نعاونكم. من تم اللي بديت يعني بينيفول. بديت نطيب. بداو يجيو الناس روماركاو باللي الماكله بنينه سي با كوم دابيتود. بداو يسقسيو شكون هو يطيب يسعدهم. يعني كانوا لي ديبي الحمد لله. وملتم يعني اللي تعرفت على واحد الصحفي. وي الصحفي هو من ولايه تيزي وزو على كل حال. تري بيان. وعايش في فرنسا. عايش في الانجليز. تري بيان. وبدينا اون سي سيمباتيزي تعرفنا وبدينا نقصروا. ا مومون دوني حلوا واحد القناه بالقبائليه. وي ما سوليسيتي قال لي ولا تعرف سي فو كونيسي دي جون اللي يهضروا القبائليه. وي دونك باش تعرفهم. وي باش نعرفهم عليه. قلت له يا ودي نحوس لك. وانا قلت له علاه. قلت له وانا ما نصلحش. انا قلت له انا يا نصلح. قال لي واش تعرف دير انت؟ قلت له انا نعرف نطيب بار اكزومبل. قلت
قلت له انا نقدر ندير لك اون ايميسيون يعني بالضحك كنت نقصر معاه. قلت له نقدر ندير لك اون ايميسيون تاع الطبخ بالقبيليه. بدا يضحك قال لي خلينا برك متقاعد بيا. وقلت له والله غير كيما راني نقول لك بروف لابي. ها السيد الداليدي تاعو في راسو وراح. انا جي اوبليي كاع واش هضرت معاه. واحد الشهر من بعد عاود ولا ليا قال لي اسمع راك واجد. واش راني واجد سبحان الله. قلت له طيبوا ولا. قال لي لا ديروا اون ايميسيون. قال لي واش هذا حكيت لي خطره اللي فاتت لي ميسيون دو تيلي وكذا. قال لي ولا راك واجد. قال لي بور فير ان نيميرو زيرو. قلت له اخويا بسم الله. ايوا كيما كان الحال دبرت دار تاع كوزا هو اللي عطى لي هذيك الدار اللي نحيوها بالمناسبه باش طيب فيها. طيبنا فيها دونك ايفيكتيفمون جا هو كوم انيماتور هو اللي دار لانيماسيون. دونك انا جي في لا كويزين. تحكي لي على بربر تلفزيون. سي با بربر تلفزيون. داكور هذه سي اون انجلتير. تري بيان دونك وهكذا كانت البدايه. درنا نيميرو زيرو داروا المونتاج عجبهم. وكيما كان جاي رمضان دونك سيتي لوكازيون او جامي. ils m'ont demandé 34 نيميرو هذيك الخطره فيه. دونك جي في دي 34 روسيت. 34 روسيت. بون سيتي ليميسيون فيها دو بلا راني شافي. دونك سوا اون اونتري ان بلا ولا ان بلا ان ديسير. ولا اللي كانت البدايه والحمد لله تما بديت يعني في هذا بيان. دونك هل تما والفت مع الكاميرا والفت مع واش معناتها تدير حصه تلفزيونيه. بون لا سيتسمع فينا رانا نحكوا على قصه نجاحها لانه اليوم كاين بزاف ناس اللي تقول بيبان مغلوقه لكن لما نشوفوا واحد اللي يامن في الحلم تاعو يقدر يلحق ونو الحق. اليوم شاف سعيد مهما يكونوا الصعوبات الانسان علاش يقول لك الا مادام كاين الحياه كاين ليسبوار يعني طونك اون في بيان سور يا دي ليسبوار توجور. دونك يا دي ليسبوار والليسبوار النجاح لازم النجاح انت تساهم فيه. يا لو فاكتور دو شانس ثاني يفو سافوار سيزير لا شانس يعني كي تجيك اون شانس ما تخليهاش تروح. بيان سور وي با لا ليسي بارتير. وي وما تعاودش تجي لوبورتونيتي. يقولوا تعاود تجي يقولوا تجي خير منها بصح ما تجيش لا ميم. ما تجيش لا ميم وبوتيتر انت تبدا تطلع تقول لي يا لو كان يا لو فوالا بور نو با افوار دو ريغري كيما يقولوا. اكزاكتوم. خدمت ثاني 10 سنين اكثر من 10 سنين في سفاره المانيا بالجزائر. لا 10 سنين نو. دونك كي كنت خدام في سوفيتال وي كي كنت في هذاك كنت تعاون مع سفاره المانيا في الجزائر. كنت نخدم اون اكسترا ماشي غير مع سفاره المانيا. كنت نخدم مع بزاف سفارات. كنا نخدموا مع اصحابي اللي كانوا يخدموا معايا في سوفيتال. اون فوزي دي اكسترا. تري بيان. فوزي دي ديني على سيت. اون فوزي دي ديجوني دي كولاسيون. دونك كنا كانت فرصه باش انك تخلي التمثيليات الدبلوماسيه اللي حاضرين في الجزائر انهم يكتشفوا ما هو الطبخ الجزائري خاصه الضيوف تاعهم ربما. بارك الله فيك. كنا يعني بوكو بلوس حنا الطبخ الجزائري وطبخ لا غاسترونومي بوكو بلوس. لا غاسترونومي دونك سيرفيس بروتوكول اشاك فوا يحبوا لاسيت تكون بيان بريزونتي ايكيليبري تري بيان انسي دو سويت. تري بيان صافي بارتي من لا ريوسيت تاع اللقاء. بيان سور مدوا اهميه كبيره بيان سور. وفرصه مليحه انه الاجانب حتى يتعرفوا على ما هو الطبخ الجزائري لانه فيه بوكو دو ريشاس. فيه العديد من الاشياء الايجابيه في الطبخ الجزائري لكن للاسف التسويق تاعو ما راهوش في مستوى الثراء اللي عندنا. راح نحكوا حول الموضوع هذا فقط نكمل سكسيس ستوري تاعك. وي بيان سور اون فا مالوريزمون حنا لا كويزين الجيريان نا با ايتي ميدياتيزي يعني ما تسوقتش اعلاميا كما يلزم في الوقت اللي لازم تتسوق. انه اللي كانوا جيراننا كانوا يسوقوا يعني يسوقوا في بعض الاحيان في ثقافتنا. مرات يسوقوا ويسرقوا. يعني نقدروا بون باش ما نقولوش يسرقوا مي معليش هذه تحت مسؤوليتي. على بالي بلي انت ككويزيني عندك واجب تحفظ سي نورمال. يعني انا جلدي انا نشوفوا بانه عندنا جيران مثلا مانيش نحكي على الشعب ككل لكن كاين بعض الافراد اللي ينسبوا لروحتهم البعض من بعض من الكنوز اللي كاين هنا اليوم في الجزائر في الطبخ. لكن نحكوا على الموضوع هذا فيما بعد. لكن فقط نكمل باش الناس تعرف الشيف سعيد. من بعد انت كنت مثلت الجزائر مرتين في دبي في صالون الخليج فود يعني جولف فود 2017 2018. والحاجه اللي ربما حابين نحكوا عليها راح نبداو بها الان ومعك نروحوا الى الموروث الجزائري اللا مادي لانه الطبخ هو موروث جزائري لا مادي. فوالا نو ماتيريال ايماتيريال بلوتو. عملت 100 روسيت تاع الكسكسي
gratin بالcouscous, paella à base de couscous. Tout à fait. Voilà. Ça va paraître bizarre, mais bien sûr. Couscous بزاف version dessert. Oui, oui. Et les boulettes de couscous. باني voilà. كاين Très 100 bien. ريسيت على بالك 100 ريسيت 100 recettes, سي با دوني c'est pas donné, oui. سي با دوني سي با دوني دونك عندك اون سونتان دو روسيت على الكسكس ديجا. وعلاش سبيسيالمون الكسكس ماشي وعلاش باغ اكزومبل ماشي 100 روسيت تاع شخشوخه ولا 100 روسيت وعلاش الكسكس سبيسيالمون؟ اولا بون يعني هي كانت سي اون ايدي امبوزي على كل حال. وي بريميرمون جات كانت من عند لو سبونسور وفي القناه يعني اللي رانا نشتغلوا فيها Très bien. حاليا. تري بيان. دونك لا كونسيبسيون كانت في لا دوزيام اني تاعنا تاع توأم الطبخ. نعم. Le sponsor de l'émission, donc pour promouvoir le produit Tao, Oui. il veut mettre en avant le couscous. couscous. Beaucoup plus. Donc il nous a demandé de faire Une centaine de recettes de couscous. Est-ce qu'au début كي قالوا لك une centaine قلت بون صعيبه ولا سهله ولا والله غير سي ان تشالنج يعني كما يقولوا. قلت انا بوركوا انت في راسك ما كانوش كاينين لي 100 روسيت؟ بون انا على بالي بون À peu près, بديت ندير لي ريشيرش. Très bien. بديت هكذايا جو فوزي كيلكو ريشيرش. تري بيان. لقيت باللي سي رياليزابل يعني نقدروا نديروهم فاسيلمون على كل حال. وي ايه مي ابري بون كي نحيو لو تراديسيونيل يفو باسي اوسي او مودرن. ايه دونك تما اللي بدات الفكره نجبد لي دي منها لصق منها حتى وين نخرج افيك ان بلا. وي مي سي مي بروبر كرياسيون على كل حال. تري بيان. الحمد لله. est-ce que تقول سيتي propre création est-ce que سجلتهم درتهم كبراءات اختراع لانه هذه براءات والله ما سجلتهم يعني ما سجلتهمش مالوريزمون ما سجلتهمش. حنا يعني اون دون با دو لامبورطونس لهذا شوف الامور. سعيد الفو يبونزي نتحركوا ان شاء الله نتحركوا من هذا. ايه لانه يبقى بحد ذاته اختراع حتى وان كان في الطبخ لكن هو اختراع وباش على الاقل يحمل يقولوا هذه لا ليدونتيتي تاع فوالا. دونك شنو هما لي روسيت بريف مو هكا اللي بلو ماركونت اللي درتهم انا ذكرت كلكو والله غير شوف لا روسيت يعني لا بلو ماركونت النهار درت لو غراتان دو كوسكوس. وي سيتي سا غراتان دو كوسكوس. لو غراتان دو كوسكوس. بون انا جي بري ليدي وعلاه قلت انا لو كوسكوس ابري تو سا ريست دي بات سا ريست دو بلي. دونك لي بات باش نديروهم بلا سمول كيف سي لا ميم كومبوزيسيون. فادير سي لا ميم كومبوزيسيون بيان سور كيما لي بات. ابري سي لي بات سي ان مول يتعجن. سي لا فورم كي ديفير سي لا تكنيك دو بريباراسيون. هذا ما كان يعني طريقه التحضير. وي Je me suis dit, c'est des pâtes, pourquoi pas, ils vont pas être en gratin. Et ben le résultat يعني النتيجة كانت مبهرة. غراتان دو كوسكوس والله العظيم غير كانت مبهرة. وشنو كاين دي زاستيوس. وي باش يخرج مبهرة لازم كاين دي زاستيوس ماشي هكذاك اكزاكتومون في التفوار تاعو في لاصوص اللي نديروها في لابارايا غراتيني اللي نديروها من الفوق. ما نديروش اون بيشاميل باسكو لا بيشاميل فيها لا فارين فيها لو بور فيها لو لي سي ان بو لور. Très bien. Donc il faut étudier le plat, il faut faire des essais. Exactement. On va dire oui, il faut faire دونك des الناس essais. ما لازمش يماجينيو باللي الكسكس اللي كاين في بالهم كيما راهو يديروهم غراتان. نو كاين توت اون بريباراسيون تحضير كامل اللي تحضير كامل. سي دي زيتاب. لا بريباراسيون هي علاش يقول لك في دون زان بلا كاين 3 مراحل مهمين جدا يعني. هي المرحله الاولى سي تعرف واش راك رايح دير. سي لا شوز لا بلوز امبورطون. اون فوا على بالنا واش رايحين نديرو سي ابارتير دو لا اللي نقدروا نديروا لي زيتاب تاع لا روسيت. وعلى بالنا وحين نلحقوا. اكزاكتومون. كنت كي يكون على بالك واش رايح طيب on choisit le bon ingrédient, on le transforme, automatiquement on aura une bonne recette. Une bonne recette. Donc هذا par rapport le gratin. Est-ce que كاين une autre recette تبان بيزار مي اون رياليتي بنينه بزاف؟ والله غير كاين تلمون قلت لك كاين 100 روسيت كيما قلت لك درنا دي بولات دو كوسكوس باني. سي دي بولات دو كوسكوس. بولات دو كوسكوس باني. اها. دونك لو كوسكوس كي يبقى يبات لو كوسكوس. وي. Tout simple, on prend des carottes, نرابيوهم, des courgettes, un peu d'oignon, un peu d'ail. Oui. On fait revenir le tout, نخلطوه للطعام. Oui. نزيدو 2 حبات بيض. Oui. Un peu de fromage râpé, on mélange le tout, نحصلو genre d'une pâte. Ça doit être très beau. On va faire on bouillonne et on les fait panir à l'anglaise. Ça veut dire chapelure, bon œuf, farine, œuf, chapelure. La chapelure نقدروا نديروا لها quelques épices. Oui.
et on peut accompagner ça avec شهيتنا bon سعيد sauce tomate. والله غير شهيتنا عباك ما يطلعش. فيصل كيفاش نديروا خويا؟ ما كاينش واحد يخدم طعام هنا. يا خويا ندوقوكم ان شاء ان الله. شاء الله ان شاء الله. اون ا كيلكو كومونتير في الصفحه تاعنا. نعم بون الناس يحبوك الله يبارك. الحمد لله. ورا خوك عاشور. عاشور على بالك ديما روطار، هو راه في الطريقه وجاي على كل حال، دونك ان شاء الله يلحق. ان شاء الله يلحق بنا يلحق بالحصه. جمال الدين الاندلسي خص عاشور معاه. كاين سوما ميكس جادور هاد لي دو فخير. كاين ثاني دائما نتبع الحصه تاعو على سميرة تي في، هو والتوأم تاعو يقتلوني بالضحك. احنا لا كوميديا احنا يا باسي حاجه المليحه في الاخر في ليميسيون تاعنا سي سون بروتوكول كيما في الدار كيما في ليميسيون اون سو جيم با كيما راني معاك انايا هذه هي عادي ما كاينش مشكل. با بروتوكول ما نلعبوها ما نزيدوا عليها ما والو. انا من داك نبيكيه نعرف له باسكو نحب نبيكيه. كيفاش تبيكي قول لي؟ بيكيه وعلى بالي مقلق شويه هو يا خوك حار هو. انا نعرف له غير نبيكيه ونجبد روحي وخليه وحده. دايروش كاين نينا لوبي تقول لك شحال الي جونتي ومام الماكله ديالو مليحه يبان يخلط برك مي على فان تخرج حاجه بنينه. سي سا بون هي تبان لهم تخلط على كل حال مي لازم بغي تخرج لهم خرجه. هي تبان لهم تخلط على كل حال سي نورمال اي باسكو سي با فاسيل الواحد. علاش قلت لك الثقافه تاعنا حنا لو كوسكوس يبقى كوسكوس مي نو رياليتي لو كوسكوس ماتنون سي ان بلا مونديال عالمي. بيان سور ياكلوا في لاشين في الكندا في لي زيتازوني في اوروب في افريك دونك سي مونديال خلاص سي مونديال تاع العالم. ربي بون هذه مينا ام اش راهي تحكي ما نحبش الكسكس. ما تسمعيش الحصه تاعنا. لا معليش لازم ندوقوها باش تولي تحب الكسكس. لازم تولي كي تدوقي لي روسات تاع الشيف حسن شيف سعيد راح سيرمون تحب. انا ما نحبش بزاف طعام. ما نقول لك ما نحبوش بزاف تلمو كليناه بزاف في الويكاند على ليميت وليت ما نحبش ناكلو بالجمعه. مي كي دقت بارفوا كالكو سبيسياليتي ديريفي تاع الكسكس تقولي بون الكسكس يميريت باش واحد يحبه، خاصه انه عنده علاقه بالتراث تاعنا، عنده علاقه بالموروث اللامادي تاعنا. وكما هذا الاسبوع شفنا بان الكسكس دخل ك تراث لامادي عالمي في اليونسكو، وكان فيه حتى لقاء وكان فيه معرض في قصر الثقافه اللي تلاقينا فيه جوستومون. وكانت وزير الثقافه حملت هذا المشروع. فسيد شيف سعيد فينالمون هناك في يعني الطبخ الجزائري ما يخليه انه اليوم يقدر يكون اون فيرتي لينا ككل خاصه على المستوى المغربي. بون كيما حبيت نقول لك انا واش لي ديجا دي حنا بون زدنا بلو كسكس حلينا عينينا لقينا الكسكس قدامنا دونك اونيني افيك زدنا بالطعام تربينا بالطعام نستعملوه في الفرح نستعملوه في القرح دونك صافي لو كسكس سي با ماهوش طبق برك تاع ماكله ناكلوه دونك صافي بارتي دو نوتر ايدونتيتي يعني من ثقافتنا دونك زدنا به تربينا به وكبرنا به. اي دابري ليستوار بيان سور رانا نقولوا دابري لي ريشيرش اللي درنا طبق الكسكس انه قال لك الاصل تاعو هو طبق بربري امازيغي الاصل تاعو جاي لا نوميدي صافي دير نوميديا اللي هي تمثل سا كونسيست شمال افريقيا سا كونسيست شمال افريقيا اللي هي الجزائر تونس موريتانيا والمغرب وعاصمه نوميديا اللي كانت هنا في الجزائر اللي هي سنطينة سيرتا. دونك هاد الامور كاع هاد البيانات اللي راهم يقولوا ان الكسكس الاصل تاعو الامازيغي لا نيسونس دو كسكس سيتي ici في لا نوميدي. دونك لا نوميدي ça veut dire la capitale on va dire c'est Constantine هنا في الجزائر. طبعا والاواني الفخاريه اللي ديكوفراوهم لي زاركيولوج كي دات فريمون العام 2038 جو بونس دابري لي ريشيرش اللي درت انايا. دونك لقاوهم في هذوك الاعوام كانوا هنا في منطقه قسنطينه اللي في لا نوميدي. هادو هما المؤشرات يقولوا انه الطعام بوكو بلوس هنا في الجزائر اكثر
ومنا اللي مشى للمغرب العربي، يعني اللي مشى لو مغرب عن طريق الفتوحات الاسلاميه ودبري في الجزائر يقولوا بانه فيه اكبر عدد من الوصفات للكسكسي في المغرب، في شمال افريقيا. نعم. دونك هنا كي الله يبارك لا غروندور دو لالجيري، مساحه تاع الجزائر سيتي كونتينون. دونك كل ما تروح منطقه من منطقه اي منطقه هنا في الجزائر كسكسي يطبخ بنوع اخر. الكسكسي تلقاها مينيموم تلقى ثلاث وصفات. تمشي من جهه بلاد القبائل تلقى واحد 7 ولا 8 وصفات ولا فوار بوتيتر 10. تمشي من جهه الغرب تلقى واحد 4 ولا 5 لو سالي سكري. تمشي من جهه الشرق كيف في الوسط الجزائر الجيري بروفوند ثاني لداخل المناطق الداخليه سطيف. يعني هذا زخم من التراث الجزائري الله يبارك. دونك سا في لا ريشيس يا لا بريزونس دو كوسكوس هنا في الجزائر. سي تري تري امبورطون. في الخارج فيما يخص الكسكس، كيف يقدم الكسكس في الخارج؟ هل يقدم على اساس انه جزائري، ام يقدم على اساس انه مغاربي، ام يقدم على اساس انه مغربي او تونسي؟ والله يعني شوف عادة هما لو كوسكوس يقول لك سي ماروكان. دوك نقول لك علاه يقولوا سي ماروكان، لانه لي ماروكان سوقوا المطبخ المغربي. كي كنا احنا يعني ما كانتش الثقافه الاعلاميه، دونك لا كويزين نا با ايتي ميدياتيزي. المطبخ الجزائري ما كانش مسوق مليح. دونك لي فوازان تاعنا ايزون بروفيتي من هذا. هناك مشكل في التسويق تاع الاطباق الجزائريه وتاع الطبخ الجزائري ولا كويزين الجيريان. قبل ما رايحين نحكوا حول هذا الموضوع، لكن في بعد الفاصل، بعد ما عندنا اشهار احنا لازم نخلصوا شاف. رانا دائما في جو راديو، رانا دائما مع حضره الكسكسي، ورانا مع حضره شاف سعيد اللي رانا نحكوا حول الموروث الجزائري اللامادي حول طبق الكسكسي. وانا نحكوا على 100 طبق للكسكسي. ورانا شويه تصاور شاف سعيد، شهيناك شويه. شهينا، شفنا كسكسي الكسكسي بايلا، شفنا كسكسي ديسير. دونك سي فريمون تري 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 ديليسيو افوار هكذا في الصور. وان شاء الله رايحين ندوقوا كل هاد الاختصاصات في الطبخ، خاصه في طبق الكسكسي. على كل حال الشيف سعيد، اون ساليو لي فان تاعك اللي راهم يشوفوا فينا الان في اللايف اللي داروا في الصفحه تاعك. دونك راكو على المباشر في جو راديو مع الشيف سعيد. ديروا 3w.jo.radio باش تسمعوا الحوار ولا تبعوا لو لايف مع شيف سعيد. السؤال ربما اللي كنت حاب نطرحه لك قبل ما نروحوا للاشهار شيف سعيد. اليوم كاين مسؤوليه كبيره اللي راهي عليكم باش انكم تحافظوا على الموروث هذا، وتحافظوا ولا تشيعوا بما هو موجود اليوم في الجزائر. لكن التسويق للاسف ما راهوش بمستوى الثراء الثقافي اللي عندنا اليوم في الجزائر. دونك انت راك من بين الناس اللي عندكم يعني حرفه في اليد، ومن جانب اخر راكم تديروا كل شيء باش انكم تعرفوا بها في وسائل الاعلام. دونك احكي لي شويه على الاسوسياسيون هذه بين الحرفه وبين التسويق عبر الحصص. اولا يعني واش حبيت نقول لك، هذه يعني راه الثقه اللي علينا، باسكو اون كيلك سورت اوني دي زامباسادور، يعني رانا نمثلوا بلادنا اولا والتراث الجزائري يعني. ثانيا لازم نسوقوا صوره، يعني نمدوا صوره مليحه على البلاد طبعا، وعلى لا جونيس تاع البلاد دونك اوني جون. دونك ولازم نمشيو في لا مودرنيزاسيون اكزاكتومون العصرنه يعطيك الصحه. دونك العصرنه لازم نمشيو معها. رانا في عالم التكنولوجيا ورانا في عالم، دونك ما نسمحوش في القديم وما نيجليزيوش ثاني الحاجه جديده. طبعا القديم نخليوه ونكاردون لي فالور لي باز، صح لازم يفوشر شيء ثاني باش الواحد يمودرنيزيه. ولا القديم نردوه جديد، ولا القديم نعاودو نعطوا له لبسه جديده. اكزاكتومون كيما كيقول لك واحد المثال، قال لك القديم ما تفرطش فيه القديم حبوا لا الجديد حبوا، القديم لا تفرط فيه. اكزاكتومون هذه هي. دونك حنا اون اساي دو دوني اون بون ايماج سور لالجيري، سور لا جونيس الجيريان اي دو ترافايي. هذه هي واحد يسعى وخلاص. بيان سور لا بيان سور. عندك مشاريع الشيف سعيد؟ وي كاين مشاريع مع التوأم تاعي بيان سور. احنا كلشي ثم بالك الناس اللي لم يسمعوا فينا يقول لك بون شيف سعيد انا حابين ندوقوا له، نروحوا نشوف وين نقعدوا وكيفاش نديروا.
عن قريب ان شاء الله، عن قريب العاجل ان شاء الله. دونك جو في فير تريتور على كل حال، محضر طعام لجميع المناسبات. في اللابوراتوار تاعي تري بيان جي كونسيو ان كوان بور دوني دي اتيليي دو كويزين بور للناس هكذا باش يستفادوا من لو بو هذا اللي نعرفوه في هذا لو موند تاع الكولينير اللي راهو سي ان موند تري فاست. لطفي انا نفريتها خلاص في عرسي هاوليك اللي يجي ما كان حتى واش تزوج برك خويا. هو يطيب وانا نسربي لك هذا ما كان. لا انت ما تسربيش، انا مانيش راح ندير. تزوج برك يا خويا. انا نشوفوا باللي لازم يكون فيه مشاريع من هذا النوع باش انك من جانب اخر راك تحافظ على هذا الكنز اللي عندنا اليوم في الجزائر. هذه التقاليد تاعنا كيفاش انها تقعد، باسكو كنا خايفين في فتره من الفترات انها ممكن تروح. كي نشوفوا اليوم الانفازيون تاع الشاورما في الشوارع تاعنا، كي نشوفوا الانفازيون تاع دي سبيسياليتي تاع كل بلدان العالم. صح غزاو يعني غزاو الشارع الجزائري، وتلقى يعني دوطر سبيسياليتي وان احنا عندنا تراث اللي نقدروا نهتموا به. كما قلت لي هنا بوركوا با واحد يحل ريستورون اللي يسميه تاع سبيسياليتي تاع الطعام، يفا بريباري لي ديفيرونت روسيت تاع الطعام يسوقهم. فا اسيي دو تروفي دي روسيت اللي ما على باليش انايا اون فا ترافاي اونصومبل حنايا ولي زاندستريال لي جون دو ميتيي بور باش نخرجوا بنتيجه يعني مليحه. عندي بيتيت كيسيون. مانيش عارف واش لازم يندار باش يقدر يعاود تقدر تعاود الاطباق الجزائريه اطباق فاست فود. يعني لما نشوفوا احنا في الشوارع تاعنا لما تدخل واحد يخرج ياكل يلقى الشاورما، يلقى دي ساندويتش، يلقى دي بانيني، يلقى يعني هادو كلها جو من الخارج. دونك اليوم هل كاين اون فاسون ولا كاين طريقه باش انه الاطباق التقليديه تولي اطباق فاست فود؟ يعني ما نحتاج يعني اعطي لي دي زيكزامبل هكذا اللي نقدروا نخرجوا منهم. نقدر نعطي لك دي زيكزامبل. بار اكزومبل كيما لو كوسكوس، نبقى دايما في لو تيم تاع لو كوسكوس. يقدر يكون فاست فود؟ نقدروا نديروه، نقدروا نكلاسيوه بارمي. علاش نوليو دائما لي بات نقدروا on peut les faire un bar à pâtes. Les pâtes on peut les préparer à la minute, donc juste les pâtes une cuisson ça prend pas beaucoup de temps. On choisit la sauce. Le couscous c'est pareil, donc يكون عندنا couscous déjà pré-cuit et يبقى له غير التفوار الاخر طبعا. donc juste à finaliser التفوار تاعو on va l'accommoder avec les sauces اللي حايب le client. Donc c'est un concept qui peut se faire facilement يعني. Qui peut marcher. Par exemple باليش دوك راني غلط، انا مانيش كويزيني مي صح لي مثلا المحاجب يقدر يولي حاجه فاست فود تري فاسيلمون. سيتادير واحد يكون خدام هكذا عطناش يقدر يكون حانوت يدير سبيسياليتي محاجب مي ابخي نقدروا نخرجوا من هذه ديريفي. محاجب ما يبقاوش محاجب برك وحدهم. فوالا محاجب كون بو ساسوسي افيك دوطور شوز. نديروا من المحاجب روبا كومبلي. حنا هنايا يدخل le professionnalisme, l'exercice, parce que quand on élabore un plat, on prend en considération beaucoup de trucs. Donc le plat لازم يكون équilibré, que ce soit côté les protéines, les fibres, bien sûr, la nutrition en général. Bien donc sûr. si on choisit de faire, on va dire le mhajib, que c'est des pâtes, c'est un sucre long. Donc en contrepartie, il faut des fibres, beaucoup de fibres que on doit accompagner peut-être ça avec une bonne salade de crudité, avec une bonne vinaigrette, qu'on un peu salé sucré, qu'on fait les fruits. هذا لازم يدخل في الثقافة تاعنا. Donc à partir de là اللي يدخل le professionnalisme. نقدروا نديروا un plat qui coûte pas cher وداخل فيه التراث تاعنا الجزائر اللي هو لو بلوز امبورطون، وقادرين نصدروها على برا. مثلا لما تمشي اليوم في فرنسا ولا تمشي في عواصم اوروبيه كبيره، شاورما بارتو كاين غزو تاع الشاورما هذه باسكو سي ان بلا كي ديليسيو. وي اي اون ميم طون il se mange vite fait هكا et ça sort un peu de la logique des sandwichs اللي كنا نشوفوهم قبل ما تجي هاد الانفازيون تاع الشاورما. دونك اليوم اسكو كاين دي بوتونسياليتي، كاين امكانيات باش انه كاين دي بلا الجيريان اللي قادرين يتصدروا على برا وقال فوالا سا سي الجيريا محاجب سي الجيريا. محاجب سي الجيريا. سي اون برون ليكزومبل تاع الرشتا اوسي. وي الرشتا سي كوم اون فا دير سي دي نوي. اكزاكتومون براتيكمون اون فا دير لي نوي. سي لا ميم شوز. بوركوا با لي نوي راه مغزاو العالم بيان سور. في الرشتا سي اون برون ليكزومبل تاع الرشتا اون بو لا ترافايي. نقدروا نمدوا لها ليدونتيتي تاعها، نكبروها ونسوقوها ونصدروها. باش شوف نحكي لك هذه شاف سعيد
اون فوا كنت رحت لامريكا ورحت واحد المدينه اسمها سان دييغو جاي مع الحدود مع المكسيك. افيك دي زامي رحنا نشربوا قهوه تاع الصباح. كنت قدام وحده كانت تخدم في اون بلاك شوفونت هكا وكانت تدير في المحاجب. شفت كاريمون. قلت لهم بون المعارك بلوتو ماشي محاجب. معارك داكور. كان معارك يعني ميم كي دقتهم هذه سي الجيريا. ابري شفت بليك فينالمون او مكسيك سي ان بو ما باليش اسكو سي اون سبيسياليتي اسبانيول اللي من بعدك راحت للمكسيك ولا قاعد نسي نفهم كيفاش هذه لحقت لتم للمكسيك باسكو بون لوريجين سي حنا سي لا ميديتيراني باسكو هما ما كانش عندهم هذه الامور ما كاش لوجيكمون مي كيفاش بكري الاحتلالات هذوما اكزاكتومون كيحلوا يروح يغرس الثقافه تما. يعني لما نروحوا نحكوا على اكتشاف امريكا دونك لي سبيسياليتي هذو ميديتيرانيان جو كروا اي جو سوبوز ما كانوش تم في امريكا في امريكا الجنوبيه دونك كي شفتها تما سا ما امبرسيوني قلت بون فينالمون رانا كاع ننتميو الى حضاره انسانيه وحده لكن لي سبيسياليتي تاعنا لا بلوس امبورطونت قلتها ننتميو الى حضاره انسانيه اكزاكتومون اون مونج لا ميم باسكو الحضاره اللي يبنيها الانسان. يعطيك الصحه هذا يمد لهذا. الانسان هو العامل الاساسي سي ليليمون لو بلوس امبورطون في لا كونستركسيون تاع الحضاره هذه. اكزاكتومون. دونك ابري كاين حضاره وكاين ثقافه كاين اختلاف ما بين الحضاره والثقافه يعني دونك حنا الثقافه روما تنتمي الى حاجه اكبر هي الحضاره يعني الحضاره الانسانيه لكن اليوم عندنا دي بلا مثلا اللي قادرين يروحوا بشكل عادي يسافروا عبر العالم وخاصه يولي مصدر تاع استقطاب سياحي. بطبيعه الحال قلت لك لو بوتونسيال اللي كان هنا في الجزائر المخزون هنايا سي انكرويابل. يا لا فولونتي مي فو جوست لو ديكليك هذاك باش الواحد يبدا يخدم لازم تعاون يعني الانسان وحده ما يقدرش يجي لازم طبعًا. السلطات تمشي معاك لازم الاعلام يمشي معاك طبعا يعني سي ان تو سي اون شين نقدروا نقولوا هذا مرتبط بهذايا. انت يا سي ولا كانت عندك فكره الفكره هذيك ما تقدرش تجسدها وحدك. نعم يا بوكو دو لوجيستيك ديريال بوكو دو ماتيريال بوكو دو ريشيرش بوكو سي دو سويت. نكمل لك شويه بتعليق شاف ريمار جادور سي روسيت اي سون سوفل كولينير. ليليان ان فري شيف. سعيد جيمتا واخلاقه عاليه ومتواضع هذا يمثل الجزائر تاع الصح روعه. الشاف ديما يضحك والله كل ما كنت نشوفه لقيته ثقافته عالميه يقدر يحل مطعم في الخارج كسكس وطريقه تقديمه وصفات كلها ناجحه. الحمد لله. هذا سعيد راك تشوف سعيد ماشي سوني ميم با اون فام زعما قال تهتم ببرامج الطبخ لكن هذا انا نشوف بليك سي ان نوم وراه يتبع في الحصص تاعك. الحمد لله. ساره بوقصايد راه جاب لكم كاش ما تذوقوا لا نقول لهم كي نحن مرحبا بهم يجيو كاع يذوقوا دردروا ان شاء الله دردروا. الما كزال وصفه المردود تاع ورقله كاين ولا والو؟ والله غير شوف انايا من عشاق يعني الطبخ الصحراوي ميم سيك ما نعرفوش مليح ونكذب على خويا ما جامي رحت للصحراء. نعم مي دقت هكذا يعني ما احتكيت مع الناس تاع الصحراء ذوقوني يعني الماكله تاعهم لقيتها يعني سي ان ديليس تري بيان ميم في لا بريباراسيون تاع لي سون روسيت تاع لو كوسكوس جو سوي انسبيري درت كلكو روسيت بلي برودوي تاع الصحراء كو جي اسوسيي مع لي برودوي تاع هنا تاع التل كيما يقولوا هما تاع التل وي دونك لا كومبيناسيون هذيك تاع لي برودوي سا دوني ريزولتا اكسترا اوردينير يعني حاجه مليحه. دونك اون اسوسيي كي دير اون اسوسياسيون تاع الرمان والتمر ولو سيترون والنعناع جو فو دي با اون سونساسيون تيري والله العظيم سا اكسبلوز في لابوش. سي ان فواياج راح فواياجي بلا باسبور. يبقى ونسبة ان شاء الله المشروع تاعك يتحقق شاف سعيد ان شاء الله ودير المشروع تاع لو تريتور ان شاء الله وتقدر ان شاء الله يا با كو سا ان شاء الله قلت لك لو بو هذا اللي نعرفوه اون فا ايسيي دو ترونسميتر باسكو حنا ابري تو لا كويزين سي ان ميتي دو بارطاج. اولا قبل ما يكون ميتي حنا ديجا في الكوزينه افون دو بريباري لو بلا
اون بارطاج لي طاش، يعني كل واحد واش واحد يقضي، واحد يبريباري، واحد يطيب، باش à la fin on s'assoit on s'attable tous sur le repas هذاك. يعطيك Donc الصحة. c'est un métier de partage. On partage les tâches, après on partage le plat. Bien sûr, bien sûr. Donc le métier تاعنا il consiste صح، حنا لازم نتبادلوا، نمد celui qui donne il reçoit en contrepartie. Donc لازم تمد باش تريسيفي en يعطيك contrepartie. الصحة، يعطيك الصحة. ونزيد نقول برك بتي ميساج سي كو حنا الطبخ الجزائري يقدر يكون سفير للثقافة الجزائرية، سفير لصورة الجزائر في الخارج. شفنا العديد من البلدان كيفاش انها قدرت انها تصدر الطبخ تاعها للخارج. مثلا اذا نحكوا على لا كويزين انديان اليوم في الجزائر كاين ماشي مضرب ماشي زوج تاع كاين وقت هنا واحد جارنا اللي يدير الطبخ الهندي بصح ماهوش بالطريقه الكلاسيكيه، قدر انه يدير دي ساندويتش تاع الطبخ الهندي اي سا مارش تري بيان. سا مارش تري بيان، وما كل واحد يعرف كيفاش يسوق الثقافه تاعو. دونك سي انو دو بوجي، لازم ثاني نتحركوا، ما نستناوش ونقولوا هكذا. صح قلت لك لازم معاونه بيان سور، مي لا باز لازم تجي من عندك. هما باش كي يجي ان توريست الجيري هنا للجزائر ما ندوش ياكل لانديا وما ندوش ياكل شاورما، مي ياكل حاجه الجيريان. يجي ياكل حاجه الجيريان تيبيكمون لا توش الجيريان. اي بوركوا با كيما قلت سانسبيري دي روسيت دو باس تاعنا، اون فالي ريفيزيتي نمدوا لهم يعني لمسه عصريه. انا جي اون ايدي ديجا بارابور، بديت نخدم يعني في هذا المشروع، عندي يعني اون ايدي ديريال لا تيت اللي ان شاء الله انا حبيت نطورها في المستقبل ان شاء الله. الا كان يعني تحت لي الفرصه كيفاش هكذا يقول ان شاء الله وي ان شاء الله. دونك دو ريفيزيتي با مال دو ريسيت تراديسيونيل منهم زفيطي. وي دونك جي بونسي ا ريفيزيتي الزفيطي. دونك جينيرالمون زفيطي في المهرس نحيلو الحار. Non, on garde le har, mais pourquoi pas le zvité en assiette gastronomique. C'est bien, oui. Pourquoi pas. Oui, bien sûr. لا هذه دونك فيها اجتهاد كبير ان شاء الله، وربي يقدرك الاجتهاد. باسكو لا كويزين سي با اون سيونس اكزاكتومون راهيش وصفه طبيه. ابري الواحد يقدر يبو تونتي ويخرج في اون روسيت كي فا فيغ. صح ثاني فو سافوار واش تسيي، باسكو دي فوا تخلط تولي بومبا طومبيك. اتونسيون تعاود دور عليك الدور عليك وي. ان توكا شاف سعيد يعطيك الصحة، سررت جدا باستقبالك في جو راديو، نتمنى لك كل التوفيق. ان ديرني مو لكل المستمعين تاعنا. والله غير يعني شرف لي انه استضفتوني هنا في لا راديو تاعكم اللي تبقى يعني راديو تريز اكتيف، راديو دو جون اللي تفتح المجال بزاف ناس اللي يجيو لهنا يعبروا على ارواحهم. يعني صافي فريمون بليزير دو تروفي دي راديو هكذايا اللي يفتحوا المجال للناس. وثانيا نتمناو انه الشباب تاعنا يتحرك، والدوله ثاني تتحرك من جهتها ماشي غير الشباب طبعا. يعني لي دو بارتي هذا بهذا وخلاص، هذا بهذا باش نرفدوا باش البلاد هذه تمشي ان شاء الله توس انصومبل بور اون الجيري ميور اي مودرن اي انسي دو سويت. ان شاء الله العمل ان شاء الله. سي صا هذه هي ان شاء الله. بون قبل ما نكمل هذا التروك سي جوست لو جابون نهار ضربتهم لا بومب اتوميك، دونك ما طاحوش كاو ابري لو واش صرا لهم لو لوندومان داروا قياطن ولاو يقريو ولاو ناضوا باش يخدموا. هذه هي دونك سي ليكزومبل ابروند. بيان سور وبكم وبكل الناس اللي تحب ثقافة البلاد، اللي تحب ثقافة الوطن هذا، واللي ترفد علم البلاد في كل مناسبة. نحييك ونحيي كل الناس اللي راهي تأمن بهذا الوطن الكبير والشاسع والعظيم اللي اسمه الجزائر، واللي فيه ماشي ثقافة واحدة، فيه ثقافات وفخورين بكل الثقافات هذه. وثقافات تنعكس ربما في الطبخ، تنعكس في الموسيقى، تنعكس في السينما، تنعكس في كل المجالات، في الثراء اللغوي، تنعكس في كل شيء. فيعطيك الصحة. شاف ميم ليدونتيتي الجيريان تنعكس وحدها، باسكو لا الجيريان ما عنده ميزة تاعو وحده، اللي بارتيكولي يعني وحده. نو زافون اون ايدونتيتي، ولازم نكونوا فخورين بهذه الهوية هذه. والهوية هذه ما طاحتش من السماء، ما جبناها لا من الشرق لا من الغرب، كاين هوية جزائرية. لازم نكونوا فخورين كلنا بهذا الوطن، من علبة تلمسان، من العاصمة إلى تمنراست إلى إليزي، إلى كل مكان في هذا الوطن الحبيب. ما نحبش بزاف الديماغوجيا، بصح مرات توبليجيونا باش ندخلوا ونعاودوا نذكروكم بلي حنا اوني ريش، اوني فيير بهذا الوطن هذا رغم كل شيء.
لا اوني كخوا ان شاء الله. كاين امل دائما، كاين امل، وان شاء الله راح يكون امل كبير من ماشي لينا اللي هم جايين مورانا. يفو با لازم نقطعوا ديما الياس، مي ما نستفادش انايا يستفاد وليدي ولا يستفاد وليد وليدي. سي صا هذه هي العقليه اللي لازم نمشيو بها. ميم نخدم انا، ميم ما ناكلش لو فروي انايا، يجي وليدي مورايا ياكلوا، ولا ما جاش وليدي يجي وليد وليدي. اسونسيال كي ان ترافاي كي سوفي. ومدينه بوفريك عندها شعار جميل جدا يقول لك غرا سوف اكلنا نغري سوف ياكلون. دونك هذه هي يعني كونتينيتي، كاين تواصل. ما احنا نخليكم افيك اون تري بيل ميوزيك تاع داي تيكو باوين مغلطه هنا في الكتيبه. تيكو نا غالطين. دونك تيكو باوين مع الداي روايه. نخليكم تسمعوها، نتلاقاو بكم غدوه ان شاء الله في